استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. ناري يا اختي، كنت تجي خشي ليا على البرا في الخيط، راه العينين كاع ما بقاو عندي، ما صبحتي تبلقي فيا عينيك. ويلي ويلي. عندك موهبة، باغي تزيد بالموهبه ديالك القدام؟ ميشو كتحتفل ب 25 سنة، وبهذا الاحتفال قد تنظم واحد المسابقة. هاد المسابقة ديال المواهب، يعني اي موهبة واي واحد عنده شي موهبة بحال الخياطة، التمثيل، الغناء، اي حاجة، ما عليك الا تصور لنا فيديو ودير لتحت هاشتاغ فرحتنا مع ميشو، وهنا تقدر تربح معنا بزاف ديال les cadeaux، منهم PC portable، PC، tablette، casque، smartwatch، AirPods وبزاف د الحوايج. مع تنشارك انا، شوفي ونهار ما طالبيش كتعجبيني انت هذا داك التليفون، انا غا حاطاه وشوف اش وصلني. مسابقة قد قد دخله بحال كنتي هذا التليفون عارف الخلخال حاله فمك. والله الا انا باركه كنخيط في الدار، ما الخياطة ماشي موهبة، موهبة ما تقوليهاش. صافي انا غنشارك. ديالاش؟ ديال السريطه والمرهيط. اش كتعرفي ديري انت؟ مالكي ديما حاقراني. انا غندير لهم الغناء اولا ندير لهم الطبخ، الطبخ اللي عندي مع الطبخ. وما تنساوش باللي خاصكم ديروا j'aime la page انستغرام ديال ميشوك، la page تيك توك ديال ميشوك، و la page فيسبوك ديال ميشوك. وحظ موفق للجميع. صافي غنصورك فيديو وتلوحي وتصورني فيديو ونلوحو ونشوفوا فينا شكون اللي غتربح.